4 ديال الأنماط ديال التعلق معروفين في العلاقات. نمط التعلق الآمن، وهذا اللي كنقلبوا عليه، آمن اللي خاصو يكون. نمط التعلق التجنبي، نمط تعلق قلق، ونمط تعلق مختلط. الآمن هو أنني كندخل واحد العلاقة وأنا مكتفية بذاتي، كنعطي وكناخد. كان داك الإنسان ما كانش، كنعيش حياتي عادية جدا، ما كيكملني ما كنكملو، لا بجوج كنمشيو في طريق وحدة باش نرسمو علاقة صحية. نمط تعلق قلق، للأسف كيكون واحد التعلق اللي مبني على أنني باغية الآخر يكملني أو يعطيني داك الاحتياج ديالي، وكنبقى تابعة داك الإنسان مرضاه، أي تصرف منه كنحسبه تهديد ليا بالهجر. نمط تعلق تجنبي هو العكس، واحد الإنسان اللي كيهرب من العلاقات، اللي كيتخنق مجرد أن إنسان كيقرب ليه. غالبا كيكون عايش في واحد بيئة أسرية اللي فيها بزاف ديال الصراعات وبزاف ديال الأمور اللي خلات عنده خوف من القرب العاطفي. النمط الرابع اللي هو المختلط، كيجمعهم بجوج، هو الأخطر. يعني كتلقى واحد الإنسان مرة قريب مرة بعيد، كتقرب ليه كيبعد منك، كتبعد منه كيقرب ليك.